جيزي تقدم لكم البرنامج الموسيقي صوت Challenge. جو أول radio digitale في الجزائر، 100% bonne musique و 100% bonne humeur. Branchez جو على www.jo.radio. زمور فؤاد من ولاية عين تيموشنت، 23 سنة، طالب جامعي بجامعة عين تيموشنت. كنت في الدار، عيط لي صاحبي، رسل لي lien تاع la page تاع الصوت Challenge، قال لي كاين émission في الجزائرية، قال لي t'inscris. وشفت ال formulaire، عمرت، رسلت لهم فيديو تاع 2 minutes وتوكلت على ربي والحمد لله عيطوا. شاب بلال انا عندي شغل المثل الاعلى، la première chanson اللي حفظتها في حياتي تاع شاب بلال، donc c'est pour ça اختاريتها بلا ما نشوف les coachs الاخرين. في المستقبل ان شاء الله نتمنى نغني في la scène تاع festival du raï. لو كان نربح في حصة صوت Challenge، automatiquement نكمل في style تاعي، mais عندي شغل ميول خارجية للطرب والشرقي. عرفتش. عاشق طفلة أندلسية صغيرة شابة خمورية. Bon ال chanteur ما عرفتش، مسامحة في version معاودها خالد. طال غيابك يا غزالية، راكي طولتي في الغربة، شديتي الحقدة دلالية عليا وعلاش د الغضبة، يا ومازال كاين les espoirs وعلاش قاع تقطعوا لياس، il est jamais trop tard مازال نبغيك يا بنت الناس، يا وغير لا تبكيش قولي دي مكتوبي، الظلم صعيب وانتي شكيتي، سمعتي الهضرة يا انا وتقلقتي، سمعتي الهضرة وتقلقتي، مازال كاين les espoirs وعلاش قاع تقطعوا لياس، il est jamais trop tard مازال نبغيك يا بنت الناس، مازال كاين les espoirs وعلاش تقطعوا لياس، il est jamais trop tard مازال نبغيك يا بنت الناس. قدم لكم البرنامج الموسيقي صوت Challenge برعاية جيزي. جو أول radio digitale في الجزائر، 100% bonne musique و 100% bonne humeur. Branchez جو على www.jo.radio.